أقيمت فيه أول صلاة للتراويح. مسجد الجرجارات فتح أبوابه في وجه المصلين من القاطنين والعابرين لهذه النقطة الحدودية. وقبل صلاة العشاء تمت مراقبة الهلال، هلال رمضان الفضيل، لأول مرة من الجرجارات، لتنضاف إلى باقي نقاط المراقبة على الصعيد الوطني. من الجرجارات روبورتاج نزار بحوت، والمتابعة معك زهرة أيتحل. صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. على العمل بهذا الحديث الشريف تحرص المملكة حرصا تاما، فكان منهجها في مراقبة الأهلة من بين الأكثر دقة إن لم يكن الأدق. على غرار 29 من كل شهر هجري جرت الليلة الماضية عملية تحري الهلال، فتبتت رؤية هلال رمضان بالعين المجردة، وصورته هنا من معبر الجرجارات الذي انضاف إلى نقاط الرصد المنتشرة عبر ربوع المملكة. تواجد والحمد لله بمعبر الجرجارات، وتم رؤية الهلال بالرؤية المجردة كما هو معلوم في المملكة المغربية، وهي الرائدة في هذا المجال، والحمد لله تبت رؤيته في معبر الجرجارات، وهو أول مركز أنشئ في هذا الشهر المبارك. سنصلي إن شاء الله تعالى تراويح اليوم إن شاء الله، وستكون هذه الليلة تكون ليلة سعيدة إن شاء الله تعالى. أولى عمليات رصد الهلال هنا تمت بمقربة من مسجد الجرجارات، الصرح الديني الجديد الذي دشن عشية فاتح رمضان لتقام به أولى صلوات التراويح. والحمد لله الساكنة استبشرت خيرا ببناء هذا المسجد، والحمد لله صلينا فيه التراويح والساكنة مبشورة بالخير الحمد لله، فرحا وسرورا. الحمد لله رب العالمين. فرح وسرور بصرح ديني كبير، فالمسجد الذي لا تقل سعته عن 600 مصلي شيد بتعليمات من أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس في منطقة حدودية تعد شريانا للمبادلات التجارية بين المغرب وباقي الدول الإفريقية، ليكون هذا المسجد بمثابة الهدية للعابرين والمقيمين مع حلول الشهر الفضيل. أشكر جلالة الملك محمد السادس نصره الله على هذا الصرح الديني اللي بنى لنا، الجامع الكبير اللي بنى لنا هون، نصلوا فيه الصلوات الخمسة ونصلوا فيه التراوح. سائق شاحنة اتجاه إفريقيا، كان عبر الطريق الإفريقية، والحمد لله كنا نتسناو هذا المبادرة ديال هذا المسجد باش يتحل. إنه أمر رائع، أنا جد مسرور لأن أحضر هنا إلى المسجد لإقامة صلوات رمضان 2023. تعليمات أمير المؤمنين بتشييد مسجد الجرجارات كانت أعقبت العملية السلمية التي قادتها القوات المسلحة الملكية شهر نوفمبر 2020 لتأمين المعبر. أمن المعبر ولساكنته وعابريه يؤمن ما يليق من أماكن لإقامة الشعائر الدينية، وليس من توقيت لذلك أنسب من شهر رمضان المعظم.